كلنا عارفين إن تذاكر الطيران غليت جدًا الفترة الأخيرة خاصةً في موسم الصيف والhigh season عامةً، لأن شركات الطيران بتعلي الأسعار الفترة دي، وعارفين إن الناس بتحب تسافر في الأوقات الأجازة، بس في شوية نصايح هاتكلم عنها الفيديو ده إزاي تلاقوا تذكرة بأرخص سعر ممكن. مفيش حاجة اسمها تذكرة طيران برخص التراب أو تذكرة طيران بسعر خيالي، لكن في شوية تفاصيل معينة ممكن تركزوا فيها هتساعدكم تلاقوا تذكرة أرخص بكتير. أفضل وقت تحجزوا فيه هو ما بين الشهرين للتلات شهور قبل ميعاد السفر، وأهم حاجة ما تركزش على يوم معين أو تصمم إن أنت هتسافر يوم معين مثلا زي يوم الجمعة. شوف 3 أيام بعد اليوم ده وتلات أيام قبل اليوم ده، لأن في ساعات تذاكر طيران بتبقى أرخص في وسط الأسبوع. خليك برضو فليكسبل من ناحية المطار اللي هتسافر منه والمطار اللي هتسافر ليه. ممكن تلاقي تذكرة طيران أرخص بكتير من مطار يبعد مثلا ساعتين تلاتة من المدينة اللي أنت عايش فيها. فلو قادر اركب قطر ساعتين تلاتة أو أتوبيس، وهتوفر في تمن تذكرة الطيران برغم تمن المواصلات للمطار الأبعد. أحيانا هنلاقي إن شركات الطيران الاقتصادي بتسافر لمطارات بتبعد أكتر عن المدن، فده يوصلنا برضو للنقطة التانية وشوف تذاكر على الطيران الاقتصادي زي ويز اير، رايان اير، ايزي جيت، فويلينج. اهم حاجه لما تيجي تسافر على الطيران الاقتصادي ان انت تتاكد من حقوقك، لان معظم شركات الطيران الاقتصادي هتلاقي ان التذاكر محتاجه اضافات كتير مثلا زي شنط، مكان على الطياره، شيك ان، فكل الحاجات دي ممكن تكلفك اكتر من تذكره في طيران عادي. لكن لو هتسافر من غير شنط كتير ممكن تستغل الطيران الاقتصادي في حاجه اسمها سيلف كونكتنج فلايت، وده معناه ان انت بتحجز تو بوكينجز ما بينهم كونكتنج فلايت. على سبيل المثال هتحجز من السويد لروما ايطاليا، ذهاب عودة، وتحجز من روما للقاهرة مطار سفنكس ذهاب عودة، وما بينهم كونكتنج فلايت تقريبا 24 ساعة أو أكتر. فهتحتاج تقضي الليلة هناك في إيطاليا، فدي ممكن تبقى فرصة حلوة للي حابب يستكشف مكان جديد أو يقضي يوم سياحة مثلا في إيطاليا، بس طبعا هيدفع تمن الأوتيل. في حركة تانية الواحد ممكن يعملها وهو إنه يسافر على شركات مختلفة. على سبيل المثال أنا سافرت من السويد لروما، قضيت ليلة هناك وبعد كده خدت طيران ايتا ايرويز من روما للقاهرة. فأول رحلة كانت على ويز اير وتاني رحلة كانت على ايتا ايرويز. العودة كانت مختلفة، ركبت ايتا ايرويز من مطار القاهرة لروما، قضيت 4 ساعات كونكتنج فلايت وركبت على طول ويز اير للسويد. فالواحد ممكن يوفر في تذكرة الطيران لو يحجز على شركتين مختلفين عن طريق السيلف كونكتنج فلايت، بس بيبقى فيه ريسك عالي جدا. لو الطيارة الأولانية اتأخرت أو اتلغت هيروح عليك الطيارة التانية وتضطر تدفع تذكرة من جديد. سيلف كونكتنج فلايت مش مناسبة لكل الناس خاصة لو هتسافر بشنط كتيرة أو هتسافر مع عيلة، لكن بالنسبة لي أنا كنت مسافر خفيف وكانت تجربة جميلة جدا إن أنا أشوف مكان جديد غير المكان اللي أنا رايح له. وفي النهاية تمن تذكرة الطيران زائد ليلة أوتيل في إيطاليا وقف عليا تقريبا بسعر تذكرة على التركيش إيرلاينز، بس على الأقل قدرت أستكشف مكان جديد غير المكان اللي أنا رايح له. الموقع المفضل بالنسبة لي إن أشوف أسعار تذاكر الطيران هو جوجل فلايتس. عندكم برضو سكاي سكانر، في موقع تاني اسمه كاياك، بس من خلال جوجل فلايتس تقدروا تشوفوا مثلا جدول الذهاب والعودة وتختاروا أرخص سعر. شركات الطيران ممكن تغلي عليك التذكرة لما تلاقيك بتخش كذا مرة تدور على نفس الرحلة، فساعتها لازم تستخدم الانكوجنيتو مود وتعمل برايفت براوسنج. حاجة تانية ممكن تستخدمها وهو الفي بي ان. من خلال الفي بي ان ممكن تحدد موقعك لبلد تاني، لأن معروف إن شركات الطيران ممكن تقلل أسعار التذاكر في بلاد الدخل فيها أقل. بعد ما بعمل مقارنة أسعار تذاكر الطيران بخش على موقع شركة الطيران نفسه وبحجز من هناك. أنا بفضل أحجز دايركتلي من الشركة، لأن لو حصل عطلة أو أي تأخير بيبقى مني ليهم على طول من غير أي مشاكل. حاجات تانية ممكن توفر في سعر تذكرة الطيران هو البرومو كودز. لو في مثلا برومو كودز فترة معينة ممكن تستغلوا البرومو كود وتاخدوا خصم على تذكرة الطيران. برضو لو انت عضو او ممبر في شركة طيران ممكن تجمع اميال او نقط خلال السنين وتستغلهم ان انت توفر في تذكرة الطيران. لو عندكم اي نصايح تانية حابين تشاركوها معانا اكتبوا في التعليقات، لان بصراحة التذاكر الصيف ده نار. بس اتمنى تكونوا استفدتوا بمعلومات جديدة في الفيديو ده، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.